السلام عليكم. السلام ورحمة الله، مرحبا بك. بارك الله فيك. كنقدم لكم راسي يونس وزري، مهندس دولة ومؤسس شركة إيكودوم ماروك، اللي هي واحد الشركة ديال البناء الإيكولوجي ديال المنازل والبنية التحتية من أجل السياحة القروية على شكل قبب من خلال استعمال مواد محلية خاصة التربة المحلية. الفكرة جات ملي كنت مازال طالب مهندس في المدرسة الحسنية، وكنت منخرط في العمل الجمعوي. وبحكم ان التوجه ديالنا كان فيما يخص كل ما هو بناء وهندسه وهذا، اختارينا المشكل الاولي هو المشكل ديال الهشاشه في البنايات. ملي كنسافروا في المغرب، في افريقيا وفي الشرق الاوسط، كاينين بزاف ديال المناطق القرويه اللي عندهم واحد المؤهلات طبيعيه كبيره، مؤهلات سياحيه كبيره، ولكن ما عندهاش البنيه التحتيه اللي كتوفر هذيك الراحه اللي كنقلبوا عليها للسياح. والى بنينا هذه البنيه التحتيه ما هو متداول في السوق باستعمال البيطون ولا الخشب ولا الحديد، يقد يضر بهذه المؤهلات ويقد يضر كذلك بهذيك الجماليه ديال ديك المنطقه الطبيعيه، وكيكون غالي بارابور ليوتيليزاسيون ديال المواد المحليه. استوحينا من الاعمال ديال واحد المهندس ايراني اللي طور واحد التقنيه سميتها لو سوبر ادوب، اللي كتستعمل لو سوبر ادوب. هذا لو سوبر ادوب كيخول لنا اننا نستعملوا دي ساك بحال اللي كنا كنستعملوه في التخزين ديال القمح ولي غيزيدو ديال القمح، كنعمروه بالتربه المحليه من خلال واحد الدراسه جيوتقنيه المكونات ديال هذه التربه هذه، وكنخلقوا واحد البنايه اللي بامكانها انها تتاقلم مع لي كونديسيون كليماتيك، ان في الوقيته ديال الصيف كتكون بارده في الداخل، وفي الوقيته ديال الشتاء كتكون سخونه في الداخل، بدون الحاجه لا للشوفاج لا الكليماتيزاسيون. كنقدموا جوج ديال الخدمات حاليا. الخدمه الاولى هي الخدمه ديال الدراسه التقنيه اللي كتهم انشاء وتصميم لي بلون داركتيكتور ولي بلون دو ستركتور ولي بلون ديال لي لو تكنيك، الضوء الماء والاسينيسمون. والخدمه الثانيه هي الخدمه ديال البناء. عندنا ثلاثه ديال الفرق ديال العمال اللي راهم مدربين ومتمرسين وكيميتريزيو كيتحكموا في جميع التقنيات اللي كنستعملوا، واللي بامكانهم انهم يتحركوا في جميع ربوع المملكه. فيما كان عندنا مشروع كنقدروا اننا نديبلاصاو ونخدموه. نخليكم مع بعض الصور ديال لي ريفيرونس ديالنا، يعني المنازل اللي ديجا بنينا. هذا المنزل الاول بنيناه في النواحي ديال تيفلت على مساحه ديال 177 متر كاري، ودمجنا فيه ما بين لمسات تقليديه اللي كانوا عند جدودنا القدام ولمسات معاصره، بحال دابا كتلقى لا بي فيتري اللي عاطي على واحد المنظر طبيعي اللي بغينا اننا نحافظوا عليه، وحتى من ناحيه التصميم الخارجي كنراعيو الخصوصيات ديال الطبيعه. كاينين دوطخ ريفيرونس. هذا بنايه اللي بنيناها في بنقرير، اللي من خلالها بينا بان يمكن لنا نمشيو على دي فورم اللي راهم عاديين، واخا لا فورم انيسيال هي لا فورم ديال القبه، ولكن بامكاننا اننا نخلقوا الاشكال العاديه مراعاه للثقافه المغربيه. نحن الناس كنبغيو نجلسوا في الصالون يكون مربع، يكون عندنا لي كوان دغوا وهذا بنفس التقنيه وعندها نفس المزايا ديال العزل الحراري. وهنا كتنتهي البريزونطاسيون ديالي. اللي كنطلب منكم هو انكم تدعمونا ب 1 مليون درهم من اجل 10% من الاسهم. واش لي زوتوريزاسيون عاديين كاي بنايه، ولا كاين شي ولا معايير مغايره؟ هذه راه السلامه ديال السكان اللي كاينه وراء هذا الموضوع. انا متفق معك. كاينين هما جوج ديال لي ريغلومونطاسيون اللي خرجوا فيما يخص البناء بالتربه والبناء بالمواد المحليه. كاين لا ار سي بي تي، سي لا ار بي سي تي، سي لا ريغلومونطاسيون باراسيسميك دو كونستركسيون اون تير، اللي كان الهم ديالها في الاساس هو ترميم المآثر التاريخيه وترميم المنازل القديمه اللي كانت عندنا باللوح وبالطوبيه. ومن خلال هاد لا ريغلومونطاسيون هذه، وزاره ديال التجهيز والنقل بشراكه مع لامي اللي هي لاجونس ماروكين دو ليفيكاسيتي انرجيتيك، خلقوا مجموعه ديال القواعد اللي خاصهم يتحترموا في اي بناء بالتراب ولا بالمواد المحليه فيما يخص البنايات الجديده. حنايا كشركه كنحترموا هاد لا ريغلومونطاسيون هذه، كتخول لنا اننا نحصلوا على التراخيص اللي بغينا. La deuxième réglementation هي la RTCM. La RTCM هي la réglementation thermique de construction au Maroc. حتى هي مكلفه بها لامي، الله يعطيهم الصحه، راهم خدامين في هذا الميدان هذا. هذه كتهم ليفيكاسيتي انرجيتيك في الباتيمون.
كي دي efficacité énergétique داك لو ماتيريو تاع يعني التراب المحلي معروف بان عنده خصائص فيما يخص العزل الحراري. يعني هو بحال كتقول واحد ان ارغيومون دو بلوس اللي خاصو يتستعمل باش تخلق هذيك البنيه اللي كتكون باسيف اون تيرم دو كونسوماسيون انرجيتيك، ما كتستهلكش فيها الانرجي بزاف. لان لو سيكتور ديال البي تي بي هو ثاني سيكتور كونسوماتور دينيرجي من وراء الترونسبور في العالم اون جينيرال. شحال هاد الدار مثلا شحال الثمن ديالها حنايا بالنسبه موين؟ بالنسبه للثمن كيعتمد على 3 ديال المعايير. المعيار الاول هو الدراسه الجيوتقنيه ليتود جيوتكنيك ديال لو تيران ديالكم باش نعرفوا شنو عندكم. غير موين هذا اللي موين. بعتي ديجا انا جايك. انت عارف المغرب دابا لا، ولكن لا، علاش غير الوقت؟ موين تعرف ديريكت. المغرب شنو فيها؟ بلا بزاف د أنا- المقدمات تعطينا. لا حيت هاد المعايير خاصهم يكونوا في البال باش أيه. الا كانت شي انفلونس صغيره على البري أيه، بارامتر ولكن- كاري تعرف منين جات. لا لا فرمت كنقول كاري، لك كاع. من بعد انا هاد الفرشة الكلمة يونس بعد. انا الفرشة ما بين وبين يلا. انا غادي نجيك. هو المعيار الثالث غادي نعطيك لي يلا فورشات على تفضل. حساب. المعيار الثاني هو لاكسيسيبيليتي ديال لو تيران، واش جا على الجبال، جا على الوطا، عليه الطريق، عليه بيست. هادشي الشيء باش نحدوا هذيك لا لوجيستيك، حيت غادي يكون عندنا عندك تكلفة لا، لا، خاصة شحال؟ للنقل. غادي يكون عندنا عمال، المعيار غادي يكون الثالث عندنا سيونس. دي تراجي كيمشيو ويجيو، خصنا حتى هما ناخذوا المعيار الثالث سيونس. المعيار الثالث الثالث. هو لا فينيسيون. اه واش بغيتي تمشي سور اون فينيسيون ديال لو ستوندين ولا لو موين ستوندين ولا لو ستوندين. وكاينين دي زونتري دو غام، يعني الثمن البازيك من ايش كيبدا من 2100 درهم في ستوندين. شحال 2100 درهم 2100 المترو؟ درهم للمترو المترو حتى حتى ل 4500. شحال تيكون في المترو ابوبخي موين؟ اللي بغيتي حنايا في لي ريفيرونس اللي بنينا 25 متر كاري، كما بنينا 250 متر كاري. كنحاولوا نادابطيو هذاك التصميم على انا حسب. بغيت نرجع للبلاد فين خلاقيت في وزان، بغيت واحد الدويره بحال هذه في وزان نبقى نمشي ندوز فيها الويكاند. شحال؟ مرحبا. غير انا وراجلي وثلاثه د الوليدات. شحال؟ دونك غادي تكون عندك واحد لا سوبرفيسي ديال 50 ولا 60 يا، متر. شحال؟ غتختاري ستوندين ديالك ونديروا عمليه حسابيه. ويا يلا 3560. عطيني ما بغاش يبيع. جبت كالكولاتريس. في الموين ستوندين غتقام لك ما بين 25 حتى ل 30 مليون. اخيرا قلنا الثمن 25 حتى 30 مليون. 300,000 درهم. بارابور البيطون غادي توصل واحد 40 حتى ل 50، هذه المينيموم. دابا على تحت الشتاء والثلج واش هادشي غيبقى زعما شاد؟ حنايا اون ديفلوبي اون اكسبرتيز. بحال دابا اللي خدينا المنطقه ديال اكويم، هذيك فيها الثلج كتوصل درجه الحراره في الشتاء -5 -10، وفي الصيف كتوصل ل 45 حتى ل 50. هي هذه الصوره. يعني لا فورمولاسيون اللي غادي دار في اكويم ماشي لا فورمولاسيون اللي غادي دير الا جيتي مثلا نواحي الرباط ولا نواحي كازا ولا نواحي يعني اللي كتقول انه لا تحت الشتاء والثلج ما كاينش مشكل. ما كاينش هذا لو سونتر عندي كولتورال السؤال ديال. الثاني الله يرضي عليك. نكمل لك غير صافي واحد فهمت. الفكره. حيت عرفنا بان ما كاين مشكل، خصنا صافي. ندوزو خلي للسؤال السؤال الآخر. الثاني تفضل. السؤال الثاني الله يخليك شنو هو رقم المعاملات ديالك؟ اخر رقم معاملات درنا كان 2.5 في 2019. 2020 شحال؟ 2019 2020 كان ظرفيه خاصه. أزمة. كلنا عشناها أزمة. كلنا قلنا عشناها. غير غادي 2019 نساليوها ان شاء الله ب1 مليون درهم. مزيان جاتك 100 كوموند يعني باش تصوب هاد 100 دار، واش عندك الامكانيات؟ هذاك كي غادي دير ليها؟ هذاك الشيء علاش انا واقف قدامكم اليوم باش غادي يكونوا عندنا فروق ديالنا خاصين لي كليون اللي غادي يخدموا معنا حنا ديريكتومون، ولكن الناس الاخرين اللي بغاو انهم تما يستافدوا من هذه التقنيه هذه غادي يكون عندها واحد المعايير اللي خاصهم يتبعوها، وبهذا الشكل هذا غادي يمكننا اننا نشدوا 100 كوموند 200 كوموند في المغرب يعني وبرا غتخدم المغرب. معك مجموعه من الشركات الصغرى الاخرى اللي قدوا هما اللي يبنيو وانت تعطيهم لا ماتير بروميير. ولكن اسمح لي مثلاً. باش دير هادشي واش درتي شي بروفي خص يكون لو عندك بروفي اللي اون كور فوالا خص تحط البروفي باش يكون في سميتك Oui. باش ما يجيش شي واحد اخر ياخذوا لك ويدير بحال Bravo, ميرسي. franchement, super présentation très claire. Je connais rien à la construction, mais j'ai Marhaba. beaucoup d'amis d'architectes et je suis sûr que si je leur montre ça, ils vont adorer. Oui. Maintenant, quand je vois l'entreprise, à la fois il y a ce brevet bientôt de cette technologie locale, écologique et tout, ça c'est super. Et en plus, on veut construire ou faire construire. Et pour moi, c'est se distraire un peu. Ouais. Moi, je pense que ce que tu as trouvé là, c'est que tu as trouvé un matériau qui est extraordinaire, qui est 2 fois moins cher que le béton, qui est autant résistant et tout ça, capitalise là-dessus. Et vraiment se concentrer sur la matière, d'accord, sur l'expertise. Vouloir tout faire, c'était bien au début. Peut-être que maintenant, ton virage, c'est comme on a dit, breveter. Et après, laisse les autres construire les maisons, aller chercher les marchés. Et crois-moi, il n'y a pas que le Maroc, hein, toute l'Afrique. البروجي زوين ولكن ما عرفتش كيفاش درتي هاد ليفالياسيون
surestimé pour moi. انا ما عرفتش واش خليه يجاوب وعندي ملاحظه اخرى تفضل. تفضل. كاينين دي بروجيكسيون وكاين ان كارني دو كوموند. حاليا عندنا 4 ديال المشاريع اللي راهم اون كور دوتوريزاسيون. فهاد الكارني دو كوموند عندنا فيه جوست المليون درهم. دونك هذا هو اللي كيشرح واللي كيخول لنا اننا نيفاليو لونتربريز ب 10 مليون سيغ درهم. بابيي سيغ بابيي. سي با سور بابي، عندنا شي حوايج اللي راهم الله بابا. يودي مشروع ما بين هائل مشروع هائل. كاينين 4 ديال المشاريع في هذا الكارني دو كوموند، كاينين 2 ديال الناس منهم اللي عندهم ان ريزو. الا سمحتي غير ملاحظه اخرى، كاين واحد الفينومين ديال البوش اوغي بيان سور هذه معروفه حنا البوش اوغي. راك دوز الشاشه اوني راك اونتربرونور. الشاشه. لا غير باش زعما نعطيك فكره على دابا راه عندك عارفين، بوش لا، اوزيو بوش الوغاي وعندك كلشي جمعتيهم كلهم داك دايز في الشاشه. على هذه المقاوله هذه 30 عام والحمد لله الا نجحت الا تبارك دوز الله. اوغي مي تيكون لا كاليتي راه سا مارش سي تامي. لا انا عندي اولا كنحيي الروح ديال المقاول، كنحيي العقلانيه والمايند سيت ديال المهندس. انا كنفتخر ملي كنشوف مواطن بحالك عندنا في هذه البلاد، والله يكثر من ذلك، الله يجعل الشبان اللي كيشوفوا يقولوا هذا الولد راه زايد ولا يمكننا نديروا بحاله. بغيت نقول لك فكره واحده، انا ما كنفهم حتى شي حاجه في هذا الميدان وعلى كل حال كنشجعك، لان كيظهر لي بان كاين واحد المجال جديد اللي انت بكل جرأه وشجاعه مشيتي فتحتيه. كان يمكن نفس المبلغ مليون ديال الدرهم تجيب لي فكره وتقول هذا المشروع غنعمل واحد البروفي، انا غادي نخدم الناس وغادي نمشي لواحد المستوى اللي كبير، لان الحمد لله انت عارف بان العالم القروي فيما يدار. انت سمعتي الخطاب ديال جلاله الملك الله يسرو كيقول لك اودي راه خصنا نشوفوا الطبقه الوسطى في العالم القروي. اذا كاين، ما يمكنلكش تخدم بوحدك. دابا ملي كنشوف 10 مليون درهم ضرب الحساب، 10 مليون درهم هي 30 33 35 ضارب واحد المبلغ ديال 30 مليون الدويره. يعني ما شحال القدره اللي كما قال الاخ، شحال القدره ديالك. يعني خصك الله يكثر خيرك تشوف هذا المشروع باش ما يبقاش انت بيدك دير كل شيء، تقدر يكون الاثار ديالو لامباكت على المستوى الوطني، ولكن انت يكون عندك فيه مدخول وربح. هذه نصيحتي اللي كنعطيك، كنتمنى لك التوفيق. انا بحقيقه عندي واحد لا بروبوزيسيون pas en tant qu'investisseur mais en tant que cliente. مرحبا. Alors je vous passe commande tout de suite devant mes amis à droite et à gauche. المشاهدين شاهدين عليك والمشاهدين. قايد عليك شوف، جواز شوف غادي ديرها ليا في وزن ان شاء الله، مشاهيه ديرها ليا في وزن. شوف انا ما aussi غاديش j'ai un projet en cours donc وما غادي تسبق حتى شي حاجه. يعني الارض كاينه وغنسبق لك باش تخدم، يعني ما يكونش عندك مشكل ديال تبارك التريزوري. الله فوالا مرحبا. هادشي اللي نقدر ندير ما معاك. خديتيش مستثمر، خديتي واحد الكليان شد معاه البوند كوموند من بعد. الله يوفقك الله يوفقك. تبارك الله كاين عليك. بوند كوموند هنا وبوند كوموند هنا. بين الوداد في الجبل، مرحبا. بين بالوداد. الوداد. بالوداد مزيان. كتعرف بعدا فين كاين وزن وكتعرف بين الودان. وصافي من دابا بدا دير ليتود ديالك. شكرا. اخرين ما بغيت فاش نتوما تبنيو وما عندكمش مشاريع. لا غير شتي نتمناو. راه بين يديك شي حاجه اللي هي ثمينه ومن غير ارقام الاعمال. راه العمل اللي كتقوم به غادي يغير بزاف الطريقه باش كنعيشوا. واذا سمحتي لي نعطيك غير فكره، راه بعض المرات هذا المشروع ديالك وهذا العمل ديالك يقدر يسمح لنا هذاك لي بيدونفيل اللي عندنا. دابا السي تامي تتكلم على المجال شبه الحضري اللي يمكن لنا نستعملوا فيه هذا شكل البنايات لمواجهه دور الصفيح خاصه، باش نقدروا نعالجوا. لان بعض المرات عندك المدينه، انت كتمشي للعالم القروي وعندك بيري اوربان. البيري اوربان نقدروا نلقاو حلول اللي هي التقنيه ديالك يمكن لها تكون حل تقني، وربما بعض المؤسسات ديال الدوله هي يمكن لها تكون زبون اللي كيدعمك واللي كيستعمل الامكانيات ديالك. الله يوفقك. تبارك الله بارك عليك. الله فيك. تبارك الله عليك. شكرا بزاف. شكرا. À bientôt. ميرسي بوكو. سلام.